السلام عليكم. في محاضرتنا اليوم حنتكلم عن حاجة مهمة جدا اللي هي اتكلمنا عليها قبل الصوت، اللي هو الصوت غريب شوية ونويز بريتنج ومقلق للأهل، وتقول لك يا دكتور والله إني طفلي نسمع في صوت غريب مع التنفس. الصوت هو اللي حنتكلم عليه اليوم إن شاء الله is strider. أوكي، معناها موضوعنا اليوم حيكون about strider. أوكي، strider. طبعا strider خلينا نراجع على السريع. strider is an audible sound harsh high pitched sound heard mainly during inspiration، يعني يسمعوه during inspiration mainly، لكن في السيفير يمكن in and expiration يسمعوه. والحاجة الثانية due to partial airway obstruction، بس الايروي lower ولا upper؟ قلنا upper airway obstruction، معناها due to obstruction في الupper airway. الصوت نسمع فيه like this، تبدأ تسمع صوت like this. هذا الصوت هو harsh high pitched sound ونسمعه mainly during inspiration. اليوم حناخذ انواع سترايدر وحنتكلم عن دي of سترايدر common في الام سي كيو طبعا and common in exam. بعد تعالوا لي سترايدر. سترايدر قالوا والله نقسموه الى نوعين. النوع الاول نسموه فيه acute سترايدر، معناه النوع الاول نسموه فيه acute سترايدر. النوع الثاني نسموه chronic سترايدر، معناها is a chronic سترايدر. كرونيك سترايدر. بعد قال الدكتور تعال هنا حاجه مهمه جدا، السترايدر يعتبر ايمرجنسي ولا لا؟ وناخذ بالنا من البيبي لما نسمع بيبي عنده سترايدر ولا لا؟ قالوا يس، وخاصه لما يكون اكيوت. علاش لما يكون اكيوت سترايدر يعني جاي فجاه ليه يوم يومين اليوم طلع عنده بيبي سترايدر حنسموه اكيوت. لكن لو كان ليه مده عنده سترايدر اسبوع اسبوعين شهر شهرين او ريكرنت يمشي ويجي حنسموه كرونيك سترايدر. معناه ما عندهاش مده معينه زي الكحه نقولوا بعد 4 اسابيع كرونيك وقبل 4 اسابيع اكيوت، لا احنا جاي فجاه البيبي عنده اكيوت سترايدر جاي من ليه فتره طويله او ريكرنت نسموه فيه كرونيك سترايدر. باي تعالوا لكن سترايدر يعتبر ايمرجنسي ولا لا؟ ياس يعتبر ايمرجنسي. باي علاش ايمرجنسي؟ وظيفتك انت كدكتور شنو؟ قال وظيفتك انت كدكتور تو مينتين حاجه مهمه جدا، اير شنو؟ اير ويز. مينتين اير ويز حاجه مهمه جدا انك انت تحافظ على الاير ويز اند سكيور اير ويز. يعني لما يجيك بيبي عنده سترايدر اهم حاجه انك انت تحافظ على الاير ويز بيتن بقدر الامكان وانت تنقذ حياه الطفل هذا. علاش؟ لان الاكيوت سترايدر هذا انديكيت ابر اير واي اوبستراكشن، ولو كان انت خليت الطفل هذا يمكن لا قدر الله يصير سيفير اير واي اوبستراكشن ويمكن يضيع فيها البيبي. هذا حاجه مهمه جدا. بعد كده تعالوا قال يا دكتور بعد خذينا التقسيمه اكيوت عند كرونيك، تعالوا نقول شنو اسباب الاكيوت سترايدر. اول سبب للاكيوت سترايدر قالوا يا دكتور از كروب. كروب اكيوت سترايدر اللي نتكلم عليه از كروب. بعدين الكروب شنو يا دكتور؟ الكروب هو عباره عن مرض يصيب اللارنكس والتريكيا والبرونكاي، هو مينلي ابر اير واي انفكشن تسموها لارنجيو تريكيو برونكايتس. معناه هو هذا المرض هذا اسمه فيه لارنجيو تريكيو برونكايتس. This is an acute سترايدر اللي هو يعتبروا فيه الكروب يعتبر is the most common cause of stridor in children. يعتبر الموست common cause of acute stridor او stridor in children. ولهذا احنا لما نسمع بيبي عنده stridor خاصة acute أول حاجة تجي على بالي اللي هي شنو؟ الكروب. بعد قالوا رقم 2 يا دكتور شو other causes of stridor؟ قالوا رقم 2 يا دكتور والله يمكن يجي اللي هو acute epiglottitis. acute شنو؟ epiglottitis. قلت لكم انا الجلوتس وين موجودة ولا؟ الجلوتس قلنا موجودة في critical place اللي هي at the entrance of airways. لو كان صار inflammation of the glottis اوكي تكبر الجلوتس هنا inflammation تبدا تسولو وتسكر لك الايرويز يبدا البيبي عنده سترايدر، وهذه تعتبر از emergency للامانه. ناو ديز ما نشوفوش فيها هلبة نقصت الانسيدنس نتاعها. علاش؟ ديو تو فاكسين، لان احنا بدينا نعطوا في الهيد فاكسين، هذه حاجه مهمه جدا. احنا علاش نقصد اوكي. باهي احنا خذينا اسباب سترايدر الاكيوت كروب اكيوت بيجلوتايتس. رقم 3 قالوا دكتور يمكن تكون فورم بادي اسبيريشن. فورم بادي اسبيريشن احنا اكثر فورم بادي يشربوا به الصغار معروفه اللي هي الكاكاويه واللوز والحاجات هذه. لا قدر الله لو كان البيبي يشرب بحاجه كبيره شويه يمكن تقعد عنده الحاجه الكبيره هذه في اللارنكس فوق في الابر اير واي. لو كان قعد عنده في اللارنكس في الابر اير ويز حيجي بيبي ويز سترايدر. معناها فورم بادي وين قاعد في الابر ولا في اللور؟ في الابر اير ويز مينلي وين؟ في اللارنكس، يعني لارنجيال فورم بادي. لارنجيال فورم بادي هنا حيجي البيبي ويز سترايدر. لكن ركزوا معي الفورم بادي في اللور اير ويز حيجيك ويز، ركزوا عليها يجيك فيها في الام سي كيو. فقالوا رقم 4 يمكن يجيني حاجه والسترايدر شنو؟ قالوا رقم 4 يمكن تكون انجيو نيوريتك وديما.
نيوريتك إديما. إديما حاجة مهمة جدا. أنجيوريتك إديما باش شنو أنجيوريتك إديما؟ لا قدر الله لو كان واحد مثل ساعات نحلة والنحلة دي صارت له ألرجي أنافلاكسس، يمكن البيبي يبدأ عنده سوالو ويبدأ عنده راش، وراش هذا يبدأ ارتكاريك راش، يمكن يطفوا حتى اللبس بتاعه، يمكن يصير لارنجيال إديما ويبدأ عنده سترايدر. ولهذا الأنجيوريتك إديما واحدة من أسباب الأكيوت سترايدر. رقم 5 إز هايبوكالسيميا. الهايبوكالسيميا عارفين لو كان واحد عنده ريكتس أو عنده مثلا لا قدر الله هايبوباراتايرويدزم، الكالسيوم لو، لما الكالسيوم لو يمكن يصير سبازم، كاربوبيدال سبازم، حتى لارنكس أو لارنجيال المصل يمكن تتأثر ويصير سبازم ويجيك البيبي وجني والسترايدر. الحاجة الثالثة نوع السترايدر بيز أكيوت سترايدر. رقم 6 وهذه حاجة مهمة جدا، يمكن يكون البيبي عنده انفكشن. زي شنو انفكشن قال يا دكتور؟ زي مثلا لا قدر الله واحد عنده شنو؟ اوكي بشيم بار فيروس انفكشن اللي هو انفكشن مونونيوكليوسيس، صح؟ رقم 2 قالوا يا دكتور يمكن تكون دفتيريا عارفينها ابو خناق نسموا فيها احنا دفتيريا، نسموا فيها ابو خناق نقص التو اللي نحن نعطي في الدي بي تي فاكسين للصغار. رقم 3 وهذه حاجه مهمه جدا، رقم 3 قالوا يمكن يكون سيفير ميزز، يعني في حالات سيفير ميزز حتى هو يمكن يجي البيبي شنو؟ استرايدر. اوكي رقم 4 قال يمكن يكون البيبي عنده بكتيريال تريكيايتس. بكتيريا تريكيايتس. شنو هي دكتور بكتيريا تريكيايتس؟ هي عباره عن انفلاميشن التريكيا، لكن انفلاميشن التريكيا مينلي باي ستاف، ولهذا ستاف مهم جدا يشوفها في الام سي كيو. هذه كلمه واحده ستاف اوريوس which very امبورتنت، معناها اكثر سبب لها سميها ستاف اوريوس. اوكي very امبورتنت. رقم 5 واخر سبب احنا نقولوا يمكن يكون البيبي عنده ريتروفارنجيال ابسس. يعني لو كان صار له بريشن اوتاكس ميديا مثلا لا قدر الله وصار له ابسس في الريتروفارنجيال اوكي مصل بنسمي فيه ريتروفارنجيال شنو؟ ابسس. هذول اسباب الاكيوت سترايدر، انا ملخصهم في حرف واحد او في كلمه واحده نسموا فيها شنو؟ كافي سي او دبل اف اي. اوكي السي الاول قالوا فور كروب ترمز للكروب، معناها السي الاول يقولوا كروب اند هيك شنو؟ كالسيميا. هذه السي الاول اوكي حاجه مهمه جدا. الاو فور اوديما. اوكي اوديما هذه الثانيه. الاف هذه فور فورم بادي اسبيريشن. اوكي مهمه جدا. الاف الثانيه فور انفكشن. اوكي هذه الاف الثانيه فور انفكشن بجميع انواعها بكتيريا. الاي فور اي بي شنو؟ جلوتايتس. احنا حطيناها اخر واحده لان دت رير ولا كومن رير. هذه كلمه كافي هيك تلخص لي اسباب شنو الاكيوت شنو سترايدر ان ام سي كيو مهمه جدا. اوكي معنا لخصها لكم في كلمه شنو كافي. ركزوا معي. بعد كده يا دكتور شنو اسباب الكرونيك سترايدر؟ لقينا اسباب الكرونيك سترايدر هم الاتي. رقم 1 اوكي اللارنجيو ماليشيا. اوكي لارنجيو ماليشيا. واتس لارنجيو ماليشيا؟ لقينا لارنجيو ماليشيا هذه اللي تشوفها لقينا از ذا موست كومن cause of حاجتين chronic stridor in children and congenital stridor in children and congenital، يعني chronic and congenital stridor in pediatric معناها very common. yes لو كانت لي مثلا جاك مفتوحه قال لك most common cause of stridor is croup، most common cause of acute stridor is croup، most common cause of chronic stridor is laryngomatia، most common cause of congenital stridor is laryngomatia. تمام. باقي رقم 1 معناها احنا اخذنا لارنجيو. شو معنى لارنجيو معناها لارينكس، ماليشيا معناها ويكنس، معناها يعني عباره عن صاير ويكنس في اللارنجيال كارتلج، وهذه حاجه شيء مولود بها البيبي وحنشرحها بعدين. بقى قالوا رقم 2 شو الاسباب الاخرى؟ قالوا رقم 2 يا دكتور يمكن تكون لارنجيال ويب. شنو لارنجيال ويب؟ قالوا عباره عن ممبرين لايك ستراكشر، والممبرين موجود، الممبرين موجود قالوا في اللارنكس. اوكي وهذه حاجه عاديه جدا، عباره عن احنا نخشوا لو كان زي بيبي كونجينيتال مولود به نخشوا باللارنجوسكوب ونديروا ابليشن نحرقوه باللارنجيال ممبرين هذا اوكي او اللارنجيال ويب. معناتها احنا خلينا نزود باقي شو الاسباب الاخرى؟ رقم 3 قالوا يا دكتور يمكن تكون فاسكيولار رينج. باقي قالوا شنو فاسكولار رينج هذه يا دكتور؟ لو كان احنا جينا شفنا this is the trachea and this is the esophagus، هذا اللي فيه بالازرق esophagus. اوكي esophagus نازل بالشكل هذا. قال بقى دكتور شو معنى فاسكولار رينج؟ انتم عارفين لو كان في عنده رايت اورتيك ليفت اورتيك ارش حيطلع لايك ذس 1 ارش. احنا في حاله الفاسكولار رينج ينقسم الى 2 ارشز، يعني دبل ارشز، واحد يمشي قدامهم وواحد يمشي خلف
خلف التريكيا عند الاسوفيجاس، فيبدا شنو صاير للاسوفيجاس والتريكيا؟ صاير لهم انهم انسيركل باي اورتيك ارش. لما انسيركل باي اورتيك ارش، تصور معي ان البيبي مولود بين الاورتيك ارش صاير دبل اورتيك ارش، كل ما البيبي يكبر كل ما الاورتيك ارش يبدا يضغط على الاسوفيجاس والتريكيا. لو كان ضغط على التريكيا يبدا البيبي عنده سترايدر او حتى ويز لو كان غلطه. لو كان ضغط على الاسوفيجاس يبدا البيبي عنده ديسفيجيا، ولهذا البيبي بدا يجيني ديسفيجيا انجلي سترايدر. لا دير بالك لو كان اي شيء بيبي جاب ديسفيجيا سترايدر كانت المشكله كرونيك مش اكيوت، فكر في الفاسكولار شنو رينج. رقم 4 اللي حاجه مهمه جدا انه هو يمكن يكون فوكال كورد بلسي، فوكال كورد بلسي ياس، حتى الفوكال كورد بلسي يمكن يجي. معناها احنا خلينا حاجتين مهمه جدا، زوز اوكي لارنجومانيشيا عند لارنجال ويب، زوز في لما فوكال كورد بلسي اند فاسكولار رينج. رقم 5 حاجه من داخل اوكي انسايد، حاجه انسايد اوكي حاجه من انسايد داخل التريكيا او اللارنكس نسموه فيها سبجلوتيك ستينوسيس. باش شنو السبجلوتيك ستينوسيس دكتور؟ هذه الجلوتيك اريا، ذيس از ذا جلوتس اوكي. هذه لو كان احنا وصلنا هذه الجلوتس اوكي بالشكل هذا الفوكال كورد. السبجلوتيك اريا هذه السبجلوتيك اريا احنا خدينا ان احنا جلوتيك سوبرا جلوتيك اند سبجلوتيك اللي تحت الفوكال كورد. شو يصير فيها؟ يصير فيها ان احنا البيبي هذا يجي شنو عنده سبجلوتيك اريا صاير فيها ناروينج زي توا نارو، وهذا يسمى فيها سبجلوتيك ستينوس. هذه يمكن يجي بها البيبي مولود كونجينيتال، يمكن لا قدر الله لو كان احنا درنا تيوب اوكي، يعني البيبي جاي كويس اموره تمام اوكي، واحنا ركبنا تيوب، والتيوب هذا اللي ركبناه للبيبي لاي سبب، كان مثلا جاي بريتيرم مثلا وركبنا له تيوب، والتيوب هذا ركبناه كافل تيوب. شو معنى كافل؟ يعني عنده كافل تيوب. لما يكافل تيوب هذا نخلوه مده طويله، يعني مده طويله حيدير نيكروزس كومبريشن على اللارنجيال ميوكوزا. لما يدير كومبريشن على اللارنجيال ميوكوزا بعد فتره احنا بنحوه ولا بعد ما نحوه هذا حيقول هيلد باي شنو فايبروسس، يعني يصير فايبروسس هنا ويصير سبجلوتيك ستينوس. ولهذا لو كان جينا احنا نقول لك هل نستعمله في الكافل تيوب في الاطفال اللي عمرهم اقل من 8 سنوات؟ نقولوا لا. لو كان استعملنا كافل تيوب في الاطفال اللي اقل من عمرهم من 8 سنوات حيصير لك سبجلوتيك ستينوس، ولهذا ابتعد عليها بالله عليك. فايش بعدها؟ قالوا رقم 6 واخر حاجه، قالوا يمكن حاجه فروم اوتسايد. شنو اوتسايد؟ يعني كومبوشن فروم اوتسايد، مثلا زي جويتر، واحد عنده جويتر صح فيري امبورتنت، زي واحد مثلا عنده لارج تنج ماكروبلوسيا لارج تنج، زي حالات مثلا البيل روبن سندروم، زي حالات الهايبوثايروديزم، يمكن يبقى عنده مشكله في الابر ايروي، زي لارج تنج ماكرو لارج تنج جويتر، يمكن يكون ليمف نود، كلهم هذول اسباب لكرونيك سترايدز.